السلام عليكم واهلا بكم في المحتوى الجديد. طبعا كل شيء راح تشوفون بالمحتوى الجديد. شوفوا هذا طبعا فرعنا الغالي. طبعا شغلت ال light لان يصير ظلمة وكل شيء. خلينا نثبت الكاميرا هنا. الله، ما اعرف هذا شنو. هذيك خرب، هذيك عيون والله، هذيك والله شنو هاي؟ والله عيون طلعت والله بيضة، بزونة ما ادري شليب، يعني بزونة عامة شباب. شوفوا هذيك، شوفوا هذيك، هذاك الضوء تشوفونه حبايبي؟ هذاك، شوفوا هذاك، شوفوا الضوء الغريب جاي يطلع من هنا. من هو؟ والله تعال خلنا نتقرب ونشوف. الله، ما اقول لكم خاف يطلع جن. نعم، اللهم صل على يمه، مرعب. اخ، اعوذ بالله وعلى خفت بعالي شباب، خفت. خل ثبت الكاميرا هنا. شوفوا بعدها يطلع، شوفوا بس لو يطلع. شوف من قرب، شوفوا هذاك، شوفوا هذاك شباب. ولا عباس اكو شي ما اعرف، كلب، بزونة، هاي مرعب. ولا عباس قلبي قام يدق سريع. بعدنا ما ماشيين بالمحتوى الجديد. هذا المحتوى الجديد حبايبي رعب، شغلات حلوة، اكو يعني المحتوى الجديد كل شي بيه. المحتوى الجديد مالتي طبعا ملاحظة، وانطيكم ملاحظة وسجل فيديو واطب لانه صراحة خفت. هذا المحتوى الجديد مالتنا يحكي عن مقاطع متنوعة، يحكي عن مقاطع منها رعب. هسه هذا الفيديو رعب الصراحة، لان شفت الضوء كانها عيون لونها بأبيض هيجي حبايبي. تمام، هاي أول شي. ثاني شي، يحكي عن مقاطع كوميدية يعني الضحك، ومقاطع مرعبة، ومقاطع متنوعة منها كوميدية أو ساخرة أو هاي أو انتقادات وهاي. تمام، فانتظروا المحتويات الجديدة تكون perfecto. like.